وهاي هي سلطة الفريكة المشهورة، وهي السلطة اللي كانت من أسباب شهرة صفحتي. هاي سلطة بس سلطة يعني مو عادي قديش زاكية. وسلطة فريكة يعني فريكة. رح استعمل الفريكة الخشنة من الريحان، وتقريبا بدنا كوبين من الفريكة. هاي كوب وهي الكوب الثاني. وهاي الفريكة فريكة جنين، فريكة بلدية مش مصبوغة، ما بدها نقع وما فيها حجارة، نغسلها بس عشان الغبرة. بطنجرة بنضيف زيت الزيتون، وعلى النار بنحمص الفريكة، وأهم إشي نملحها. بنحمص وبنغمرها بالمي الساخنة وبنطبخها مثلها مثل الرز، بس ينشف السطح بنوطي وبنغطي لتستوي حبات الفريكة. شوفوا لي حبات الفريكة المفلفلة تفلفل. هون بنستنى عليها لتبرد لأنه أكيد مش رح ناكل سلطة ساخنة. دور الخضار، شوفوا كل مكون فيها مهم. الشبت طبعا أهم إشي، الخس، الخيار، وأفوكادو، وأهم إشي إنه يكون طري، مش ما يكون طري، ديروا بالكم. بنقطع حبات الافوكادو مثل هيك، وبدنا كمان بصل اخضر. ال dressing، وال dressing عبارة عن كمية منيحة من الليمون، زيت زيتون، ملح، فلفل اسود، شوية ثوم مهروس. وهاي السلطة على فكرة رهيبة كتير مع المشاوي، بنزينها بالاخر بالرمان واللوز المحمص. وبس تعملوها اعزموني عليها. صحتين وهنا.